يحكى أن هناك رجلاً احتاج إلى مال سنسميه المقترض، فطلب ممن حوله أن يعطوه مالاً ويعيده لهم بعد فترة. وإذ بشخص يتقدم نحوه سنسميه المقرض قال له: أنا أستطيع مساعدتك، لكن بشرط أن تأتيني بشاهد ليضمن حقي. أليس الله شاهداً علينا؟ يكفيني أن الله يرانا ويسمعنا. وإن لم تعد لي المال من يضمنه لي؟ الله هو الرزاق، وهو الكفيل، ثق بالله بإذن الله. أعطاه المال وأخبره أن يعيده له بعد فترة محددة. أخذ المقترض المال وركب السفينة وسافر ليقضي ما يحتاجه، ولكن عندما صار موعد إعادة المال لصاحبه ذهب إلى البحر ليعود لبلده، لكنه لم يجد سفينة يركبها. جلس هناك يفكر ماذا يفعل. لابد أن يثي بوعده ويبرد الأمانة. كيف سأعيد المال الآن؟ لا توجد أي سفينة أعود بها إلى بلدي. وبينما هو مستغرق في التفكير رأى خشبة فخطرت له فكرة. سأضع المال في هذه الخشبة وأرسلها عبر البحر. قام بحفر فتحة صغيرة في الخشبة ووضع فيها المال مع ورقة إلى صاحب المال، ثم سد الفتحة ووقف أمام البحث، ودعا الله عز وجل أن يوصل الأمانة لصاحبها. خرج الرجل الذي كان قد أعطاه المال ينتظر أن يعيده إليه، فلم يجد أي مركب قادم. لا توجد أي سفينة قادمة. أين هو المقترض الذي وعدني أن يرد لي مالي؟ لكنه رأى خشبة على الشاطئ فأخذها ليستخدمها لإشعال النار في بيته. فلما وصل إلى بيته أخذ فأسا وقطع الخشبة، فإذا بشيء يلمع داخلها، فضربها بالفأس ثانية فسقط منها كيس من المال وورقة، ففتح الورقة فوجد فيها رسالة من صاحبه: هذه أمانتك، أرسلها الله إليك عبر البحر. عندها عد المال فوجده كاملا. بعد فترة وجد المقترض قاربا فركبه وعاد لبلده، وفورا توجه إلى صاحب المال ليعيد له أمانته، فهو لا يعلم ما حصل بتلك الخشبة التي أرسلها إليه. لقد عدت، آسف على التأخير، ها هو مالك. لا تقلق، لقد وجدت مالك في الخشبة التي أرسلتها. لقد أوصل الله أمانتك. يا سبحان الله، حقا إن الله على كل شيء قدير. هذه القصة يا أطفال تدل على لطف وحفظ الله لنا، وأن الله يكفينا ويحفظنا إذا توكلنا عليه وفوضنا الأمر إليه كله. ما أحلى أن يكون عند المؤمن هذه الثقة العظيمة بالله وحسن الظن به، يثق بأن الله قادر على كل شيء لا يعجزه أي شيء. فقط اطلب من الله وثق به، الله سيستجيب لك فوراً.